هاي حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. هذا الفيديو راح يكون رحلة مدرسية، راح اروح انا مع المدرسة ورفقاتي على منتزه زهرة الربيع، وانتم شاهدوا الفيديو الاخير لتعرفوا شو راح اعمل انا بالمنتزه وشو راح اعمل مع رفقاتي، وبحبكم كتير وتابعوا الفيديو الاخير وبتمنى لكم مشاهدة حلوة. ومبارح انا اشتريت اغراض الرحلة وهلا رح اجهزهم بالشنطة معاكم. يلا من اغراض الرحلة: شيبس، هذا القطايف، كرواسون، أصابع مالها، كرواسون يمكن الجوكر، وهون عندنا كرواسون، زويا، كولا، وعصير زويا. لا ضبطت أغراض الرحلة هون، وهلا أنا جاهزة ورح أطلع. هيدا ال look تبعي. شوفوا عنا عصافير سنونو بانين عش إلين، وهيك يلا نطلع. وصلنا يا guys، هلا وصلنا. نحن قعدنا على الطاولة، غيرنا هون المكان، طلعنا نفطر، وهون وصلنا على الالعاب يا guys، كثير حلوة الالعاب، كثير كثير. الكروتة. لا لا لا، شغلته. بوري عم نجهز. هلا سلاش رح نطلع بهاي هون خضرة. طلعنا كبرنا. هاي هاي مانسا، هاي صوري. أول ما بلشت كنا قاعدة هون نزلت. صوريني يلا، سيدي سيدي سيدي. هلا كنا تحدي بيني وبين بس هلا مش فزت انا عليها. هلا بتعطيني كار. تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو.